هو انت فاكر اللي انت عملتها دي شخره؟ دي زماره يا قلبي، هسمعك الشخر. هي مين اللي هتقل منها يا احمد؟ هو انت فاكر ان انت لما تقول عليا ان انا كويسه وتيجي تقول على مريم هيقل منك كده؟ انت بقى الواد الفاجر الفشيخ اللي مفيش من دين امه اتنين وانا احبك. دي شخر. سمعت يا احمد؟ سمعت يا حبيبي؟ عايز تاني ولا كفايه؟ انا عايزك تروح تعيط لماما وتقعد في بيتكم. انت ايه اللي جابك سكه مع مديحه شخير؟ ده اللي هتلمحه هتمرجحه. يا ابني ارجع دماغك، يا ابني ارجع دماغك يا حبيبي، وشوف انت زعلتها في ايه وراضيها يا احمد. راضيها يا احمد، ده انت لو كنت قدامها في الشفطه دي كانت ضيعتك، كانت خدتك جواها. راضيها يا ابني، صفوا اموركم، صفوا اموركم، ما تدخلش مع دي في سكه.